صار لازم تموت يا جابر. ما بعرف إذا راح أشتاق لك، بس صار لازم تموت. صار لازم. جابر، وين مرت عمي مش شايفتها؟ قال ما بدها تجي. اوف ليش؟ راسها عم يوجعها وبدنها حاطط، بعدين قال انه شايفه القصة كلياتها قلة عقل. بدك الحقيقة؟ ايه والله قلة عقل. هلا هيك طلع معي؟ اصلا انت ما بيلبق لك الفرح، شرف. Thank you.